مرحبا. اليوم بهيدا البودكاست وبهيدي الحلقة رح نحكي عن موضوع كتير حلو ومش كتير صعب. مثل العادة أنا رح أحكي عن لبنان وعن اللبنانية، والموضوع هو البنات بلبنان على عمر 18 سنة. هن وين بيعيشوا مع أهلهم بالبيت أو بيتركوا البيت وبيعيشوا لحالهم؟ هيدا هو موضوعنا لليوم. أكيد رح خبركن كيف الوضع بلبنان هلأ، شو بيعملوا البنات بعد عمر 18، وكيف الناس بتفكر هون. ومثل العادة كمان رح نحكي بطريقة سهلة ومش كتير سريعة، كرمال انتو تقدروا تفهموا وتسمعوا وتتعلموا كلمات جديدة. أنا مها، وهيدا البودكاست لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. اليوم أكيد رح تتعلموا كتير كلمات جديدة، ومش بس هيك، كمان رح تتعلموا أشياء عن لبنان وعن اللبنانية وعن الثقافة بلبنان، عن نحنا بلبنان كيف منفكر، شو منعمل، كيف منعيش حياتنا. وخاصة أكتر شي رح نحكي عن البنات. أوكي، عن البنات وعن أهل البنات. أوكي، فإذا أنا بدي أخبركن هلأ بأول البودكاست دغري، بقول إنه البنات بلبنان بعد ما يخلصوا مدرسة على عمر 18 سنة عادة هن بيعيشوا مع أهلهم أو بيضلوا مع أهلهم بالبيت. هن ما بيتركوا البيت وبيروحوا يعيشوا لحالهم، هيدي عادة. وهلأ بعد شوي رح أعطيكن تفاصيل أكتر عن هيدا الموضوع، يعني رح نحكي أكتر عن هيدا الموضوع، بس هيدا هو الجواب باختصار. يعني إذا بدي أعطيكم الجواب بكلمة وحدة بقول إنه إيه، البنات بعيشوا مع أهلهم عادة حتى لو هن صار عمرهم 18 سنة. أوكي، هلأ ليش؟ شو السبب؟ ليش البنات ما بيتركوا البيت وبيروحوا يعيشوا لحالهم؟ هلأ السبب مش بس سبب واحد، في كتير أسباب لهيدا الشي، بس أنا فيي خبركن الأشياء المهمة. يعني أول شي لبنان مش مثل أمريكا، مش مثل أوروبا، مش مثل روسيا، مش مثل تشيلي. بلبنان عادة البنت لما تخلص مدرسة وتروح على الجامعة ما بتشتغل بالجامعة، يعني ما بتشتغل بنفس الوقت هي وعم تدرس بالجامعة. أوكي، هيدا هو الوضع عادة هون الشباب، يعني الصبايا والشباب بيركزوا كتير على الدرس، يعني ما بيعملوا شي تاني بنفس الوقت، يعني بيدرسوا بالجامعة وبس. كرمال هيك كتير صعبة، يعني كيف هالبنات بدهم يعيشوا لحالهم إذا هن ما عم يشتغلوا؟ كيف بدهم يدفعوا للجامعة؟ وكيف بدهم يدفعوا كمان للبيت؟ كيف بدهم يدفعوا أجار البيت؟ كتير صعبة إذا هن ما عم يشتغلوا. أوكي، هذا أول سبب. يمكن بأمريكا شي كتير عادة، أو بأستراليا ما بعرف، البنت بهيدا العمر بتبلش تشتغل حتى لو هي عم بتروح على الجامعة، بتبلش تشتغل شوي، بتبلش تطلع مصاري وبتقدر تعمل يلي بدها إياه. بس هون مش هيك الوضع أبدا. هون كتير قليل ما نشوف شباب وصبايا عم يشتغلوا بنفس الوقت يلي هن عم يدرسوا فيه بالجامعة، خاصة أول سنة، تاني سنة، حتى تالت سنة، ممكن آخر سنة. أوكي، بس مش أول شي. هيدا أول سبب. تاني سبب، الناس هون بلبنان محافظين، يعني المجتمع هون، الناس يلي عايشين هون بالبلد، هيدا هو المجتمع
المجتمع محافظ. شو يعني محافظ؟ يعني نحن هون ما منفكر كتير بطريقة منفتحة. يعني بالنسبة لإلنا الشخص لما يصير 18 سنة أو البنت، نحن هلأ عم نحكي عن البنات، لما تصير البنت 18 ما بتقدر تعمل يلي بدها إياه. للأسف يعني نحن هون للأسف بمجتمعنا أو ببلدنا هون بلبنان البنت ما عندها حرية كتير. البنت أكيد عم نحكي عن البنت يلي هي عزبة يعني بعدها ما تجوزت. هيدي البنت ما عندها كتير حرية ببلدنا هون، ما بتقدر تعمل يلي بدها إياه، ما بتقدر تعيش لحالها، ما بتقدر آمم تدهر بالليل لوقت كتير متأخر. هلأ أوكي أكيد في مش لأ وبيقدروا يعملوا هيدا الشي، بس هيدا الشي مش كتير مقبول. يعني الناس ما كتير بتتقبل هيدي القصص، ما كتير بتحب هيدي الأشيا. الناس بتحكي كتير، وهون أهل الولاد أو أهل البنات بيهتموا بالناس، بيهتموا برأي الناس، يعني بيهمن الناس شو رح تقول. في كتير هون ناس بيفكروا بهيدي الطريقة. يعني بالنهاية نحن عايشين مع بعض هون وما بنقدر نعمل يلي بدنا إياه وما نهتم بالناس يعني هيدا هو الوضع. هيك البلد مركب، هيك البلد هون، هيدا هو الوضع هيك. هيدا كان تاني سبب. تالت سبب ليه البنات عادةً ما بيظهروا من البيت بضلن عايشين مع أهلن، هو إنه لبنان صغير، بلد كتير صغير، وفي بكل لبنان كتير جامعات. في جامعات بالجنوب، بالشمال، ببيروت، بالجبل، وين ما كان في جامعات، وين ما كان الشخص عايش بيقدر يروح عالجامعة أو على جامعة قريبة على بيته. هيك عادةً. كرمال هيك مش بحاجة إنه يظهر من البيت ويعيش لحاله، بيقدر يروح كل يوم من بيته على الجامعة بالسيارة، نص ساعة بالسيارة مش كتير صعبة، نص ساعة الصبح نص ساعة بعد الضهر. في كتير ناس بيعملوا هيك، في كتير ناس ساكنين بصيدا وبيتعلموا ببيروت بيروحوا كل يوم من صيدا على بيروت تقريبا نص ساعة أكتر شوي بالسيارة، ما عندن مشكلة بهيدا الموضوع. بينما ببلدان تانية ببلاد برا يمكن بأمريكا مثلا أوقات الشخص بده يتعلم بجامعة كتير بعيدة عن بيته أو موجودة بولاية تانية حتى. كرمال هيك يعني هن بيضطروا إنه يفلوا من البيت ويروحوا يعيشوا لحالهم ليقدروا يدرسوا أو ليقدروا يتعلموا بالجامعة يلي بدهم إياها. وهلأ هون لازم خبركن إنه مزبوط أوقات في ناس بيكون بيتهم بعيد كتير عن الجامعة، وبهيدا الحالة شو بيعملوا؟ في كتير ناس بيروحوا بيسكنوا سكن جامعي، يعني سكن تابع للجامعة، ونحن منسميه بلبنان هون منقول عادةً فوييه. هيدا الفوييه يعني هو متل حل وسط. يعني بالفوييه هن مش ساكنين مع أهلن، البنات بياخدوا فوييه أو بيستأجروا فوييه ليقدروا يدرسوا بالجامعة، وبهيدا الفوييه هن بيكونوا مش 100% لحالن. يعني الجامعة هي بتكون مسؤولة عنّن، مسؤولة عن الفوييه. أوكي، فهن بيسكنوا كمان بالفوييه عادةً، ما بيسكنوا لحالن، بيسكنوا مع مثلًا بنت تانية، يمكن كل بنتين بفوييه، أوكي، بغرفة. فهيدا الحل صراحة موجود، كتير موجود، بس لازم تعرفوا كمان إنه البنات بيسكنوا بهيدا الفوييه بالوقت يلي عم يدرسوا فيه بالجامعة، وبعد ما يخلصوا بيتركوا الفوييه وبيرجعوا لوين؟ لعند أهلن. يعني هيدا بيكون شي مؤقت أو شي مؤقت، بس بفترة الجامعة أو بس بفترة الدراسة بيسكنوا بهيدا الفوييه وبعدين بيتركوا وبيرجعوا على بيتهم. أوكي، ومش بس هيك، هن بيسكنوا بهيدا الفوييه بهيدا السكن كل الأسبوع
وسبت وأحد لأنه سبت وأحد عطلة ما في صفوف بالجامعة، سبت وأحد بيروحوا على بيت أهلُن. هيك يعني هيك بيعملوا عادةً البنات. هيدا الشي مش غريب أبدًا وموجود، في كتير ناس بيعملوا هيك، هيدا حل وسط، حل وسط بين الاتنين. إذا الواحد كان بيته بعيد عن الجامعة بيقدر يستأجر فوييه و ويدرس بنفس الوقت. إيه هيدا الحل أو هيدا السكن، هيدا الفوييه هو مش متل ما قلت لكم، هو مش 100% كأنه البنت عايشة لحالها بشقة لحالها. ليش؟ لأنه بالفوييه كمان ما بتقدر تعمل البنت يلي بدها إياه. بالفوييه كمان مثلًا ما بتقدر البنت تدهر تتأخر كتير بالليل لترجع على البيت، يعني هن بيسكروا البوابة أو بيسكروا يمكن الساعة 11 بالليل. يعني أنا باقدر أدهر بس على الساعة 11 لازم أرجع على الفوييه كرمال أقدر فوت على الغرفة ونام. إذا أنا اتأخرت أكتر من الساعة 11 ما رح أقدر فوت لأنه رح لاقي الباب مسكر أو رح لاقي البوابة مسكرة. هيدي هي الفكرة. كمان في شي تاني كتير مهم إنه هون نحنا بالجامعة الفوييه عادةً البنات لحال والشباب لحال، يعني ما منلاقي فوييه بنت وشب بنفس الغرفة ساكنين مع بعض. هيدي ما بعتقد موجودة، يعني ما في منّا هيدي هون بلبنان. فكمان يعني ما في حرية كاملة أو حرية مطلقة، يعني 100% البنت تعمل يلي بدها إياه ما في. كرمال هيك الأهل ما عندُن مشكلة لأنه في قوانين والجامعة هي مسؤولة عن هيدول التلاميذ أو هيدول الطلاب أو هيدول البنات. يعني هيدول هن أهم أسباب ليش البنات ما بيتركوا أهلُن بيعيشوا لحالُن. أوكي، بعد في بس سبب صغير هو إنه كمان بلبنان الأهل كتير بيخافوا على ولادُن خاصةً البنات. الأهل كتير بيخافوا على الولاد، يعني بيقولوا إنه بلكي صار شي مع البنت، بلكي صار مشكلة، بلكي هي بحاجة لحدا، بحاجة لمساعدة، شو رح تعمل لحالها. يعني هيدول الأسئلة يلي كل أم أو كل بي بيسألوهن دايماً. وإيه كتير بيخافوا على ولادن هون الأهل. أوكي، هيدول كانوا هن الأسباب، أكتر شي الأسباب أهم أسباب. هلأ رح خبركن شوي عن آمم الحياة مع الأهل. أوكي، يعني إذا البنت ضلت مع أهلها هيدا الشي منيح أو مش منيح، أو شو هن الأشيا المنيحة والأشيا المش منيحة بهيدا الموضوع. يعني منقول نحنا شو هن الإيجابيات والسلبيات. أوكي، هلأ أول شي رح نبلش بالإيجابيات. يعني شو هن الأشيا المنيحة بهيدا الموضوع. يعني إذا البنت بعد عمر 18 سنة ضلت عايشة مع أهلها شو هن الأشيا المنيحة؟ أول شي أكيد وأهم شي إنه البنت ما عندها كتير مصاريف. إذا هي كانت عايشة مع أهلها ما رح يكون عندها كتير مصاريف، يعني هي ما رح تدفع كتير مصاري. ما عندها أجار، ما رح يكون عندها أجار بيت، ما رح هي مش مضطرة تدفع مصاري لتشتري أكل أو لتدفع فواتير البيت. أوكي، هيدا أكيد شغلة كتير مهمة. فالأهل هن بيدفعوا كل شي عادةً، بيشتروا أكل، بيدفعوا الفواتير، الأجار، والبنت مش مضطرة تدفع شي. فهون في دعم، يعني في دعم كتير كبير من الأهل، وما في كتير ضغط على البنت إنه هي لازم تشتغل، لازم تطلّع مصاري لتقدر تصرف على حالها. أوكي، هيدي يمكن أهم شغلة بهيدا الموضوع. مش بس هيك كمان بالبيت، يعني بشغل البيت، طبخ، الأكل، تنضيف. كمان البنت مش مضطرة تعمل شي، يعني عادةً أمها هي يلي رح تطبخ، هي يلي رح تنضف البيت. أوكي، وكمان
البنت كمان عادةً لمّا تكون عايشة مع أهلها أكيد رح تكون حاسة بأمان، رح تكون حاسة بأمان، يعني هي مش لحالها، في أهلها موجودين معها، إذا صار أي مشكلة أهلها بيساعدوها، هن مسؤولين عنّا، أوكي، هيدول هن الإيجابيات، إيجابيات هيدا الموضوع. أمّا السلبيات، شو هن الأشيا السلبية أو شو هن الأشيا المش منيحة إذا البنت ما ظهرت من البيت وإذا البنت ضلت عايشة مع أهلها بهيدي الفترة؟ أول شي هي الحرية، يعني ما في حرية أو في حرية أقل، البنت ما بتقدر كمان تظهر أيمتا ما بدها، تعمل يلي بدها إياه، لإنه أهلها رح يقولوا لها لأ ما فيكِ تظهري هلأ الوقت متأخر، أو رح يتدخلوا بكل شي، ما فيها هي تكون مستقلة 100%، فأهلها هن رح يقرروا أشيا كتير عنّا هي، فهي ما رح يكون عندها حرية أو ما رح يكون عندها استقلالية متل إذا كانت عايشة لحالها. وغير هيك كمان الولد أو البنت أو الصبية إذا ضلت عايشة مع أهلها كمان هي ما رح تتعلم إنه تعتمد على حالها، يعني هي رح تضل تعتمد على أهلها بكل شي، هي لأنه مش مسؤولة عن كل شي أو مش مسؤولة عن البيت، فهي ما رح تعتمد على حالها، فرح تبقى يعني شوي ضعيفة أو شوي يعني اتكالية، أوكي، بتتكل على أهلها بكل شي، هن بيعملوا كل شي، إذا في مشكلة هن بيحلوها، إذا في أي شي هن بيعرفوا شو لازم يعملوا، وهي مش مضطرة، يعني مش مضطرة تفكر بهيدول القصص، هي بس بتركز على الدرس وبس. أوكي، هلأ إذا بدنا نحكي عن الحياة المستقلة، يعني إذا بدنا نحكي عن البنت لمّا البنت تعيش لحالها، لمّا البنت تترك البيت، شو هن الإيجابيات وشو هن السلبيات؟ شو هن الأشيا الإيجابية، الأشيا المنيحة، والأشيا السلبية، الأشيا المش منيحة؟ أول شي البنت إذا عاشت لحالها، إذا تركت البيت وسكنت لحالها أكيد رح يكون عندها حرية أكتر بكتير، هي رح تكون حرة، هي رح تقدر تعمل يلي بدها إياه، أهلها مش معها وهي بتقدر تظهر تروح تجي تشوف مين ما بدها، ما حدا بيقدر يقلها لأ. أوكي، هي رح يكون عندها حرية، كمان رح يكون عندها استقلالية، يعني هي رح تكون مستقلة، مش بحاجة إنه تطلب من حدا شي، هي بتقدر تعمل كل شي لحالها، وهي بتكون مسؤولة عن حالها، شو يعني؟ يعني لمّا تعيش لحالها هي رح تتعلم المسؤولية، يعني رح تتحمل مسؤولية كبيرة، مسؤولية البيت ومسؤولية حالها كمان، يعني أي مشكلة بتصير معها هي مسؤولة، هي لازم تعرف كيف بدها تتصرف، شو لازم تعمل، كيف بدها تحل المشاكل، فهي كمان رح تصير شخص قوي أو رح تصير شخص أقوى من قبل، أقوى من الشخص يلي كان عايش مع أهله كل الوقت. أوكي، فهي رح تقدر تعتمد على حالها بكل شي، لأنه ما في حدا معها لتعتمد عليه، هي لازم تعتمد على حالها، تتكل على حالها بكل شي، ولازم كمان هي يعني هي تنظم وقتها، تعرف أيمتى لازم تدرس، أيمتى لازم تظهر، أيمتى لازم تنام، كل شي. فأكيد يعني هيدي تجربة مختلفة أو تجربة جديدة كليًا، ومتل ما قلتلكن ما في عادةً هيدا الوضع مش موجود، ما في كتير بنات بيقدروا يعملوا هيدا الشي هون بلبنان. وهلأ شو هن الأشيا المش منيحة بهيدا الموضوع؟ شو هن الأشيا السلبية؟ شو هن السلبيات؟ إذا البنت تركت البيت وراحت عاشت بشقة لحالها، الأشيا المش منيحة أكيد أول شي هو الضغط، يعني في ضغط، في من ضغط رح يكون عندها كتير مصاريف، هي رح تكون مضطرة تدفع أجار البيت، تشتري أكل، تدفع الفواتير، يعني مش سهلة، رح يكون عندها مصروف كتير كبير،
وهي ما رح تقدر تدفع كل هيدول المصاريف إذا ما كانت عم تشتغل. أوكي، كتير صعبة. كمان حتى لو كانت عم تشتغل كمان يعني ما رح تقدر تدفع كل شي، كمان أهلها لازم يساعدوها، لازم يدفعوا معها. أوكي، تاني شي نحن هون متل ما قلتلكن هيدي الفكرة مش كتير مقبولة، فهون حكي الناس رح يكون مزعج، يعني الناس رح تحكي، الناس رح تقول كيف عايشة لحالك؟ هيدا الشي مش منيح، ما لازم تعيشي لحالك. يعني الناس بتحكي كتير، والناس أوقات بتكون كتير مزعجة لأنه الناس بتتدخل يعني وبتسأل كتير أسئلة. أوكي، فهيدا الشي حتى لو نحنا قلنا إنه نحنا ما بنهتم برأي الناس، حتى لو قلنا هيك نحنا رح ننزعج من حكي الناس، يعني بدنا أو ما بدنا رح نحس إنه نحن مش مرتاحين. ليش؟ لأنه نظرة الناس لإلنا مش رح تكون كتير حلوة، أو نظرة المجتمع، يعني نظرة المجتمع رح تكون بشعة، إنه كأنه أنا عم بعمل شي غلط، شي مش مقبول، شي غريب. أوكي، وهلأ آخر شي رح خبركن عن السكن بالجامعة، يعني الفوية متل ما نحنا منسميه بلبنان. الفوية شو هن الأشياء الإيجابية وشو هن الأشياء السلبية بالسكن الجامعي؟ أول شي أكيد يعني إذا أنا باخد فوييه هالشي كتير رح يسهل لي حياتي، لأنه الفوييه عادةً بيكون كتير قريب من الجامعة، فأنا بقدر روح من الفوييه على الجامعة يمكن ب5 دقايق مشي حتى بدون سيارة، هيك عادةً. أوكي، فكتير قريب، كتير مريح، بوفر وقت، بوفر كمان أجار طريق، نحنا منقول يعني مواصلات، ما مش مضطرة أدفع تاكسي أو باص أو بنزين. وأكيد بنفس الوقت الفوييه هو أرخص من الشقة، يعني أنا بالفوييه كمان بقدر كون حرة، عندي حرية أكتر من لما أكون بعدني ساكنة مع أهلي، بس بنفس الوقت كمان هو مش كتير غالي، يعني هو الفوييه أرخص من شقة إذا بدي أستأجر شقة برات الجامعة. تمام، وأكيد بالفوييه كتير أمان، يعني ما بيصير في مشاكل عادةً، لأنه الجامعة هي يلي مسؤولة عن هيدا الفوييه، ما في ناس غريبة هونيك، كل الناس يلي عايشين بهيدا الفوييه هن طلاب بهيدي الجامعة، ما بيصير عادةً مشاكل. وكمان نحنا بهيدي الفترة رح نتعرف على كتير ناس، رح يصير عنا رفقة وأصحاب بالجامعة، يعني كمان هيدي تجربة حلوة وغريبة شوي. وهيدا حل وسط بين إنه نستأجر شقة برات الجامعة أو بين إنه نبقى مع أهلنا بنفس البيت. هيدول هن الإيجابيات، أو هيدول هن الأشياء المنيحة بالسكن الجامعي أو بالفوية. طيب شو هن الأشياء المش منيحة أو شو هن الأشياء السلبية؟ أكيد بالنسبة لإلي أنا أكتر شي سلبي هو إنه نحنا ما رح نكون عايشين لحالنا، ورح نكون عايشين مع شخص تاني غريب ما منعرفه بنفس الغرفة، رح ننام بنفس الغرفة، يعني أكيد شو ما في خصوصية أبدًا، ما في خصوصية. هيدي أصعب شغلة بالفوييه أو بالسكن الجامعي. وغير الخصوصية كمان أوقات يعني إذا كان حظنا مش منيح، إذا كان حظنا مش حلو، وإذا كان حظنا عاطل، إذا نحنا ما كنّا محظوظين، يمكن هيدا الشخص يلّي رح يعيش معنا بنفس الغرفة بالفوييه يمكن ما يكون منيح، يمكن يكون شخص مش منيح، يمكن يكون شخص مزعج. ما بعرف، يعني أنا ولا مرة جرّبت هيدا الشي، بس أكيد يعني هيدول الاحتمالات موجودة، أو هيدول الاحتمالات واردة إنه ممكن تصير، هيدا الشي ممكن.
وغير هيك كمان بالفوييه متل ما قلت لكم قبل شوي إنه كمان في قوانين، يعني نحن ما بنقدر 100% نعمل يلي بدنا إياه أو ما رح يكون عندنا حرية 100%. كمان نحن ما بنقدر نظهر ونرجع إمتى ما بدنا على الفوييه بالليل بوقت كتير متأخر، كمان في قوانين إمتى لازم نرجع وهيك أشيا. فهيدا هو الوضع يعني عادةً بلبنان. آآ هيدا هو الوضع، بس هلأ لازم خبّركن إنه هلأ يعني في أشيا شوي عم تتغيّر بلبنان، يعني في أشيا شوي هلأ هي مختلفة عن قبل، وفي أشياء غير عن قبل. هي إنه مثلًا إذا أنا هلأ بدي روح على الجامعة والجامعة بعيدة عن بيتي، وإذا بدي أستأجر فوييه، إذا بدي آخُد سكن من الجامعة، إذا ما في محلات، إذا ما كان في محلات يعني ما باقدر أنا آخُد سكن، شو بدي أعمل؟ في حل، باقدر أنا أستأجر شقة، بس عادةً باستأجر شقة مع شخص تاني أو مع شخصين، يعني نحن ممكن نستأجر شقة بنتين أو 3 بنات ونسكن فيها، وهيدي الشقة عادةً كمان بتكون قريبة على الجامعة، يعني متل فكرة الفوييه بس هي بتكون برات الجامعة، والجامعة مش مسؤولة عن الشقة أبدًا. فقبل كانت هيدي الفكرة غريبة شوي، هلأ في ناس عم يعملوا هيك، وشوي الناس عم تتقبّل هيدا الموضوع أكتر، يعني إذا الشخص عم يدرس بالجامعة أوكي مش مشكلة، يعني الفكرة مش كتير غريبة متل قبل. أوكي، بس متل ما قلت لكم يعني بعد الجامعة يعني لمّا تخلّص البنت الجامعة عادةً بتترك الشقة وبترجع على البيت، يعني هيدا هو الوضع عادةً، إلا إذا شو، إلا إذا لقت شغل قريب على هيدي الشقة وقررت إنه تشتغل بهيدي المنطقة، ساعتها بهيدي الحالة فيها تبقى بالشقة كمان تشتغل بهيدي المنطقة، ومثلًا بالعطلة بترجع على البيت مثلًا سبت أحد، يعني إذا هيدي الشقة ببيروت والشخص عايش بمدينة تانية متل صيدا مثلًا أو أبعد، فبتقدر هي تسكن بهيدي الشقة، تشتغل ببيروت كل الأسبوع، بالعطلة سبت أحد فيها تطلع على البيت تروح لعند أهلها وهيك. في بنات كمان عم يعملوا هيك، بس كمان عادةً البنت ما بتكون ساكنة لحالها، يعني البنات ممكن يستأجروا شقة كذا بنت بنفس الشقة، بنتين أو 3 أو ما بعرف إذا أكتر. هيدي الفكرة كمان هلأ شوي عم بتصير مقبولة أكتر، مش كل الناس أكيد بتحب هيدا الشي، بس في ناس بيعملوا هيك. وهلأ أنا بالنسبة لإلي يعني أنا شو كانت تجربتي، شو عملت أنا بالجامعة؟ أنا كنت أدرس بجامعة كتير قريبة على بيتي 10 دقايق بالسيارة، فكرمال هيك أنا ضليت مع بيي أو ضليت عند أهلي. ما دهرت من البيت، ما تركت البيت، أنا ضليت عايشة مع أهلي أو مع بيي بقيت بالبيت. كمان لأنه أنا ما كان في عندي فرصة إنه روح على بيروت، لأنه كل شي رح يكون أغلى، وكمان ما كان في استأجر فوييه ببيروت، كرمال هيك أنا درست بالجامعة اللبنانية قريبة كتير على بيتي، بس أنا بالجامعة كنت أشتغل، هلأ قلت لكم هيدا الشي بلبنان قليل منّه مش كتير ناس بيعملوا هيك، يعني أنا كنت الوحيدة بالصف يلّي كنت أشتغل، ويمكن الوحيدة بكل الجامعة. نحن التلاميذ أو الطلاب آمم يعني بعمر 18 19 سنة كتير قليل ما نشوفن عم يشتغلوا. فأنا كنت يعني هيدا الشي مش طبيعي أو هيدا كان شي استثنائي، هيدا كان استثناء. أوكي، وأنا هيك كان يعني أنا كنت أشتغل لأنه أنا كان بدي مصاري وما كان بدي آخُد من بيي مصاري، وأصلًا بيي ما كان معه مصاري بهيداك الوقت،
فأنا قررت إنه ليش ما باشتغل. هلأ كانت كتير صعبة لإنه نحن بلبنان يعني بالجامعة كتير بندرس، يعني نحن منروح عالبيت بيكون عنا كتير إشيا ندرسها، فما في كتير وقت لنشتغل. بس إنه أنا قدرت أعمل هيدا الشي، كان كتير صعب. كنت روح عالجامعة من الساعة 8 للساعة 3 وكنت أشتغل من الساعة 3 للساعة 10 بالليل. كنت أشتغل كاشير، يعني كاشير يعني على الصندوق بسوبر ماركت كبيرة. ما كان عندي وقت أبدًا لأدرس، فأنا كنت يعني كنت أتذكّر شو كان يحكي الأستاذ أو الدكتور بالصف، وكنت أدرس وقت كتير قصير قبل الامتحان وبس. ونجحت يعني نجحت مش الحال يعني ما كان في مشكلة، فالحمد لله. بس كانت فترة صعبة يعني مش سهلة، بصراحة مش مين ما كان بيقدر يعمل هيدا الشي، يعني مش أي شخص بيقدر يدرس ويشتغل بنفس الوقت، ينجح بالجامعة ويعيش حياة يعني طبيعية. فإيه هلأ صرتوا تعرفوا إنه بلبنان للأسف ما في حرية كتير كبيرة للبنت، خاصةً البنت يلّي هي عزبة، يلّي هي بعدها ما اتجوّزت. هيدا هو موضوعنا، يعني نحن عم نحكي عن هيدي البنت يلّي بتتجوّز هيدا موضوع مختلف كليًا. يعني خلص البنت إذا اتجوّزت بتقدر تعمل فينا نقول شو ما بدها، إلا إلا إذا اتجوّزت شخص كمان هو ما بيحب إنه هي تدهر بالليل أو ما بيحب تدهر لحالها، كمان يعني بهيدي الحالة كمان ما رح يكون عندها حرية. يعني للأسف هذا هو الوضع هيك هون. يمكن في ناس تقول لي لأ ولبنان وبيروت مزبوط. ببيروت إنه في انفتاح، الناس منفتحة أكتر، الناس بتعمل أشياء أكتر من مناطق تانية. البنات بيظهروا بالليل، ممكن في بنات بيعيشوا لحالهم بس كتير قليل كتير قليل. ويعني هذا هو الوضع هون. وهون هلأ يمكن أنا لازم أعطيكن رأيي، لازم خبركن إنه أنا بالنسبة لإلي شو هو الصح شو هو الغلط. أو أنا يعني إذا بعدين صار عندي بنت وهيدي البنت صار عمرها 18 سنة، إذا أنا عندي مشكلة إنه هي تعيش لحالها أو ما عندي مشكلة، عن جد ما بعرف شو الجواب، ما بعرف. أحسن حل هو الفوييه بفترة الجامعة، هيدا الحل كتير منيح، حل وسط. وبعد الجامعة البنت لازم ترجع عالبيت تشتغل و ويعني شوي بتعتمد على حالها لا تتجوز. يعني عادةً ما بتظهر من البيت إلا لا تتجوز، هيك عادةً بيصير، هي بتبقى بالبيت لا تتجوز. هلأ ما في فترة كتير طويلة، يعني لمّا تخلّص البنت جامعة هي رح يكون عمرها شي 22 أو 23 سنة. وعادةً إمتى بتتجوز البنت هون بهيدي الأيام؟ ممكن 25 26 27، يعني ما في كتير وقت، في يمكن سنة سنتين 3 سنين تقريبًا. البنت كمان بهيدي الفترة صح إنه رح تكون عايشة مع أهلها، بس هي كمان رح تكون عم تشتغل، عم تطلّع مصاري، عم تعتمد على حالها. ف يعني هيك عادةً بيصير وهيدا هو الوضع هيك. خبروني انتو شو رأيكن بهيدا الموضوع، إذا عندكن شي سؤال اكتبولي، آمم قولولي إذا حبيتوا هالموضوع، إذا بتحبوا تسألوا أو تعرفوا أشياء أكتر بعد. وبعدين بلكي بنعمل عن الرجال، يعني هلأ نحن حكينا عن البنات، ما بعرف إذا بنعمل بعدين بودكاست عن الرجال، نفس الموضوع إذا الرجال بيعيشوا مع أهلن أو لأ. خبرونا إذا أنتوا حابين تعرفوا أكتر عن هيدا الموضوع أو لأ. أوكي، قبل ما أروح بدي أقول ميرسي إذا بعدكن هون عم تسمعوني. ميرسي لكل الأشخاص كمان يلي عم يدعموني على باتريون. إذا أنتوا بتحبوا تدعموني فيكن تروحوا تشتركوا تاخدوا النص تبع البودكاست وكل الفيديوز. أوكي، بتمنى نهاركن يكون حلو وبشوفكن إن شاء الله ببودكاست جديد.
مع السلامة.